أهلا بكم متابعينا الكرام والأعزاء. لو انتم محبوا متابعة أخبار النجوم الحصرية لا تنسوا تدعمونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس واختيار الكل يصلكم كل جديد. لم يترك الفنان أحمد سعد مناسبة إلا وعبر أو تحدث عن حياته الشخصية وعلاقته بأبنائه. فمنذ سنوات عديدة اعتاد الفنان صاحب الصوت المميز والحضور القوي الحديث عن علاقته بأولاده من زوجته الأولى، حتى في ظل زيجاته الأخيرتين من الفنانتين ريم البارودي وسمية الخشاب، إذ يهتم بمشاركة العديد من الصور معهما خاصة في لحظات الاحتفال. ولم يهمل أحمد سعد طفلته الثالثة علياء ابنته من زوجته علياء بسيوني من احتفالاته والحديث عنها رغم صغر عمرها. فخلال الأيام القليلة الماضية احتفل أحمد سعد بعيد ميلاد ابنته علياء في عامها الأول بحضور زوجته وعدد من أصدقائه من الوسط الفني، إذ نشر العديد من الصور والفيديوهات عبر حسابه الشخصي على موقع تبادل الصور والفيديوهات انستجرام. وشهد عيد الميلاد ظهور ابنته الكبرى جودي التي تألقت خلال غنائها بالإنجليزية لأختها الصغرى علياء من خلال مقطع الفيديو الذي نشره الفنان عبر حسابه الشخصي على الانستجرام. معلش عادي. معلش عادي. وعلى الفور بدأ رواد مواقع التواصل الاجتماعي في البحث عن ابنة أحمد سعد، خاصة أنها غابت عن منصات السوشيال ميديا خلال الفترات الماضية. وجودة هي ابنة الفنان أحمد سعد الكبرى وفقا لحسابها الشخصي بموقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك. اسمها جودي أحمد سعد، هي أكبر أبناء الفنان أحمد سعد وشقيقة النجل الثاني أحمد، وابنة أحمد سعد من زوجته الأولى لبنى بيومي التي تزوج عام 2006، إذ رزق منها بجودي وأحمد قبل أن ينفصل عام 2010 للمرة الأولى. تفضل جودي ابنة الفنان أحمد سعد الخصوصية ولا تترك حساباتها الشخصية للعامة مثلها كمثل أبناء الفنانين، وتحب رياضة الفروسية، وكانت قد ظهرت في المرة الأولى مع أحمد سعد في صورة شارك بها عقب الانفصال عن سمية الخشاب معلقا أنا عايش لولادي. وجه لها أحمد سعد في 2020 رسالة رومانسية في عيد ميلادها: بنتي الحبيبة الغالية جودي، كل سنة وانت طيبة يا عمري وأجمل حاجة في حياتي، بحبك وعقبال 1000 سنة، وانت أغلى في الدنيا وأغلى من الدنيا عندي. وفي عام 2021 قررت توجيه رسالة لها قائلة: كل سنة وانت طيبة يا أجمل حب في الدنيا يا أغلى الناس، بحبك يا روح أبوكي، كل سنة وانت في حضني بتكبري وتحلوي. وإذا عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس واختيار الكل يوصلكم كل جديد.